احمر. مروان واحد. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم راح نسوي لكم تحدي الالوان. ابويا راح يقول لون عشوائي من ذول الالوان اللي هنا، واللي يسحبوا اول، واذا اني صار عندي اكثر ومن خلص التحدي اني ساحب اكثر، اوس راح ياكل من هاي العقاب الشطه الحاره، واذا اوس الماخذ اكثر اني راح اكل من هاي الشطه، واذا تعادل راح ناكل اثنين. رجعوا ايدينكم، رجع ايدك، رجع ايدك، ايه، على الحافة خليها. احمر. مروان واحد. يلا، اخضر. يلا، واحد كل. اصفر. شباب، صعبه. يلا، ابيض. اوس ثلاثة ومروان واحد لحد الان. يلا، جوزي، جوزي، مروان. معلق، اني راح يلا، اخر لونين. دقيقة دقيقة. اخر لونين، يلا. هو تقريبا اوس فايز هسه. اي. بس ما يخالف، نكمل التحدي للاخير. يلا، اسود. مروان خسر التحدي. يلا مروان، خيرها بغيرها، ما يخالف، على التحدي الجاي. يلا يلا يلا. لا لا. بس لا، دقيقة. لا. هاي حارة حارة. حيل. المهم انت من تذوقها قول لنا ايش قد حارة حتى نعرف، لان احنا ما راح نذوقها بس انت. يلا يلا، هذا وخلصت خلصت.